homework الثاني، الميل هو ناقص 5/3، والمعادلة تصير y تساوي ناقص 5/3 x زائدا 17/3. استاذ، دكتور، مرة تقدر تعيدهن؟ لا، إذا اكو واحد سجلها، من سجلها المعلومة؟ أني دكتور. خلاص، ما طول اكو واحد سجلها، اخذ من زملائك. انا اذا ارد النتائج للسرعه، يعني اكو تاخير، اخذ من الزملاء. ال homework الثالث، تمام، ال homework الثالث، انا هذا سميته الثالث بس هو هنا رقم 1، بس دا احكي ثالث بال sequence مال المحاضره، واضحة؟ يعني هو هذا اللي احكي عليه هسه حاليا، سميته الثالث بس أنا او يلا هذا النتيجة مالته 9 ب5 الاحداثيات coordinate. هذا هسه هذا النتيجة مالته x زائدا 3 الكل تربيع زائدا y ناقصا 2 الكل تربيع يساوي 121/9. هذا ال center مالته 2 ب0 وال radius مالته 5/2. اسمح لي دكتور. شلون؟ السلام عليكم. عليكم السلام. دكتور، انا البارحة دزيت لك ال PDF ات وقلت لي انه ما فتحن عندك، والمشكلة ان النواتج صحيحة مثل ما قلت. شنو المشكلة؟ دكتور، ما اخاف اني ادز لك اياهن لان انا البارحة يلا دزوا لي bot اقدر من خلاله احول ال PDF ات. لو انا ايش قلت لك عبد الله؟ يعني ممكن انه هون، العفو دكتور، ما قلت لك لا، عيد، قلت لك أظن عيد، إنه قلت لك ممكن عيد إنه رسالة، غير قلت لك ما فتحت، قلت لك عيد رسالة. صح دكتور، بس ال bot كان ما عندي والله. شنو المشكلة؟ ما اعرف، انا منطي اليوم لكم. لا دكتور، اقصد انه اقدر اليوم ادز لك اياهن؟ اي، انا سبق عبد الرحمن سبق وسالني طالب الصبح وقلت له مصر. لكم لحد يوم الاربعاء. خير ان شاء الله، شكرا جزيلا. تمام. تمام، بس طلاب بعد لحد لا يقاطع لحد ما شنو اكمل وحنطيكم مجال اكيد. هذا نطيته اخر واحد، ال center مالته وال radius. اي نعم. تمام. هاي بالنسبة لل lecture 1. okay، نجي على lecture 2. اكو قبله homework، هذا مو صح؟ اي نعم دكتور. اي مو انا عندي بالاوراق وذني على الحاسبة فبس دا اطلعها. okay، هذا اول homework. اي نعم. خليها اشياء شوية بغير لون. هذا النتيجة مالته 4، هذا النتيجة مالته 27. 27. هذا النتيجة مالته minus 1. بالمناسبة هذا كثير من عندكم سألوني عليه، بس الأغلبية اللخ، يعني هو كثيراتكم كثيرين، الأغلبية اللخ حالي. ممكن يعني واحد يسأل اللي حاله شلون حليته، مو يجي يناقشه وما عرف الصار، يعني يقول له شلون حليته، راح يقول لك انه وحدت مقامات وضربت بمرافق وقدرت اختصر وتطلع القيمة. انزين ال homework اللي وراه او بال sine 2 x على 3 x اعتقد. ايه هذا نتيجة مالته 2/3. آخر homework طبعا هذا أنا حليته ما يحتاج أقول لكم. أيوة مالته 1. okay هسه انتهينا. هسه خل أبدي بهاي المحاضرة أستمر.